الحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله، وبعد. حديثنا اليوم عن مطلب من أهم مطالب الحياة الإنسانية، يسعى الإنسان في حياته إلى تحقيقه، وهذا المطلب لا بد منه حتى يعيش الإنسان حياة هنيئة. وقد كفل الإسلام تحقيق هذا المطلب، فتعالوا نتعرف على هذا المطلب الأساسي لحياة الإنسان وكيف كفل الإسلام تحقيقه. هذا المطلب هو مطلب الأمن والسلم، ولأهمية هذا المطلب فهو مهم جدا للإنسان، لا يقل أهميته عن الطعام والشراب، بل إن كل مطالب الإنسان الأساسية لا تتحقق ولا يعيش الإنسان حياة رغدة إلا بعد تحقيق هذا الأمر، وهو الأمن والأمان. فلا قيمة لأي شيء بعد إذا فقد الإنسان الأمن والأمان. وهذا المطلب ذكره الله سبحانه وتعالى في كتابه العزيز في قوله: وضرب الله مثلا قرية كانت آمنة مطمئنة يأتيها رزقها رغدا من كل مكان فكفرت بأنعم الله فأذاقها الله لباس الجوع والخوف بما كانوا يصنعون. فأخبر الله سبحانه وتعالى أن نعمة عظيمة أنعم الله بها على إحدى القرى وهي مكة، فجعلها قرية آمنة مطمئنة، ثم ذكر بعد ذلك أن الله سبحانه وتعالى رزقها الرزق الواسع الذي يأتيها من كل مكان. فلا قيمة للرزق إلا بعد أن يتحقق مطلب الأمن والطمأنينة والسلم. وقال الله سبحانه وتعالى في سورة قريش: لإيلاف قريش إيلافهم رحلة الشتاء والصيف فليعبدوا رب هذا البيت الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف. وقال النبي صلى الله عليه وسلم مشيرا إلى هذا الأمر حين يحققه المسلم، فهذا أمر مهم جدا في حياته. قال صلى الله عليه وسلم: من أصبح منكم آمنا في سربه معافا في بدنه عنده قوت يومه فكأنما حيزت له الدنيا. أي إن هذه المطالب الثلاث كأنها الإنسان ملك الدنيا كلها. والإسلام شرع إشاعة الأمن في المجتمع المسلم، بل إن النبي صلى الله عليه وسلم جعل من علامة الإسلام الكامل والإيمان الكامل أن يكون المسلم مسالما ومستأمنا. قال صلى الله عليه وسلم: المسلم من سلم المسلمون من لسانه ويده. وقال صلى الله عليه وسلم: المؤمن من أمنه الناس على دمائهم وأموالهم. وقال صلى الله عليه وسلم: لا يؤمن من لا يأمن جاره بوائقه. وقد نهى النبي صلى الله عليه وسلم عن أي صورة من صور اختراق هذا الأمر وعدم إشاعة الأمن والترويع للناس، للمسلمين وغير المسلمين. ففي مسير مع رسول الله صلى الله عليه وسلم كان الصحابة يسيرون، فأحد الصحابة نام وترك سلاحه، فجاء بعضهم وأخذ السلاح، فلما استيقظ الصحابي فزع فضحك الناس، فقال النبي صلى الله عليه وسلم: ما يضحككم؟ قالوا: لا، إلا أن هذا الرجل حينما استيقظ وفقد سلاحه فزع. فقال النبي صلى الله عليه وسلم: لا يحل لمسلم أن يروع مسلما. وهذا زيد بن ثابت رضي الله عنه كان في حفر الخندق، وكان غلاما عنده من العمر 15 سنة، وكان يحمل التراب مع رسول الله صلى الله عليه وسلم. فقال النبي صلى الله عليه وسلم: إنه نعم الغلام. فنام زيد بن ثابت من كثرة التعب،
فأخذ منه سلاحه، فلما استيقظ فزع، فقال النبي صلى الله عليه وسلم: قم يا أبا رقاد، نمت حتى ذهب سلاحك. ثم قال: من له علم بسلاح هذا؟ فقال رجل: أنا يا رسول الله. فقال له النبي صلى الله عليه وسلم: إنه لا يحل لمسلم أن يروع مسلما جدا أو لاعبا. وهذا يعطينا دليل واضح على أن الإسلام حرم ذلك، حتى ولو كان بدافع الضحك، فإن الترويع المسلم حرام. وهذا أيضا يعطينا دليل على أن هناك الكثير من البرامج التي تبث عبر الإنترنت وعلى القنوات، والتي الغرض منها إضحاك الناس لمجرد أن يكون هناك ترويع لبعض الناس، فيضحك الناس من ردة فعلهم. هذا يخاف فيفعل أشياء غريبة، فيضحك الناس من خوفهم، وهذا حرمه الإسلام. لماذا؟ لأن هذا الرجل أنت لا تعرف هل هو مريض أم سليم، فقد يكون هذا الإنسان مريض بحيث لا يتحمل صدمة الخوف، فيمكن أن يموت أو تحدث له بعض المشاكل التي يكون بسبب هذا الترويع. وأيضا أنت لا تدري ما ردة فعله، فقد يؤذي نفسه وقد يؤذي غيره، ولذلك حرم الإسلام هذا الترويع، سواء كان الإنسان جادا أم كان هازلا. بل هو ما فوق ذلك أن الإسلام شرع أن الإنسان الذي يروع إنسانا آخر فعليه أن يدفع له جزاء ترويعه. فهذا زيد بن سعنة اليهودي الذي يقول في قصة إسلامه: قد عرفت من رسول الله صلى الله عليه وسلم كل علامات النبوة حينما نظرت إلى وجهه، وتخبرت كل هذه العلامات إلا علامتان: الأولى كونه يسبق حلمه جهله، ولا يزيده شدة الجهل عليه إلا حلما. قال: فأردت أن أتعرف على ذلك من رسول الله صلى الله عليه وسلم، فكنت ألطف له في القول وأسير معه حيث سار. فجاءه رجل ذات يوم وقال له: يا رسول الله، إن بصرى قد دخلوا في الإسلام، وإني كنت حدثتهم أنهم إذا دخلوا في الإسلام فإن الرزق سيأتيهم رغدا، فحدثت لهم سنة ومجاعة، فإن أردت أن تعينهم بشيء فإني أخاف أن يخرجوا من الإسلام طمعا كما دخلوا فيه طمعا. فنظر النبي صلى الله عليه وسلم إلى علي بن أبي طالب فقال له: يا رسول الله، ما عندي من شيء، أو ما بقي من شيء. فجاء زيد بن سعنة إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم وقال له: يا محمد، أتبيعني تمرا إلى أجل كذا وكذا وأعطيك 80 مثقالا من ذهب؟ قال: نعم. فقبل النبي صلى الله عليه وسلم فأخذ المال وأعطاه لهذا الرجل، وذهب الرجل إلى أهل بصرى وأعانهم به. فقال زيد: فلما كان قبل الأجل بيوم أو بيومين أو 3 أيام ذهبت إلى محمد وأخذت بمجامع ثوبه وقلت له: يا محمد، ألا تقضيني؟ فما علمتكم يا بني عبد المطلب قوم مطل. وكان مع النبي صلى الله عليه وسلم عمر بن الخطاب. فقال له: يا هذا، أتقول لرسول الله صلى الله عليه وسلم ما أسمع وتصنع به ما أرى؟ فلولا ما أحاذر فوته لضربت بسيفي عنقك. فقال له النبي صلى الله عليه وسلم: يا عمر، أنا وهو أحوج إلى غير ذلك منك، أن تأمرني بحسن الأداء وأن تأمره بحسن الطلب. اذهب يا عمر فأعطه حقه وزده 20 صاعا جزاء ما روعته. فلأن عمر بن الخطاب أخاف هذا الرجل، حكم النبي صلى الله عليه وسلم لهذا الرجل
بزيادة يأخذها تلطفا معه وجزاء على ما روعه عمر بن الخطاب. ثم قال له زيد: يا عمر، أتعرفني؟ قال: لا. قال: أنا زيد بن سعنة الحبر، وقد عرفت علامات النبوة في رسول الله صلى الله عليه وسلم إلا هذين الأمرين، فأردت أن أختبرهما ففعلت ما فعلت، فأشهدك يا عمر أني رضيت بالإسلام دينا وبالله ربا وبمحمد صلى الله عليه وسلم رسولا. هكذا عرفنا أن الأمن والسلم قد حققه الإسلام وبين أهميته، فنسأل الله سبحانه وتعالى أن يجعلنا من المسلمين المسالمين ومن المؤمنين المؤتمنين. وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد النبي الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين. والسلام عليكم ورحمة الله.